مرحبا بكم أعزائي. فيديو اليوم سوف يكون عن شرح كيفية حياكة غرزة الياسمين. سوف أستخدم في هذه الغرزة هذا النوع من الخيوط ذو الفتلة المتوسطة. أيضا سوف أستخدم الإبر رقم 3.5. ولدينا هنا القطعة المحاكاة وهي غرزة البازينة. تبدأ بغرزة خلف، غرزة أمام، غرزة خلف. لدينا هنا نمط الباترون سوف نشرح عنه. الباترون هنا عبارة عن نمطين متعاكسين بهذا الشكل. كل نمط مؤلف من 6 أسطر. هنا السطر السادس وهو سطر الخلف. سوف أبدأ برموز الغرز. غرزة الأمام أرمز لها خط عمودي، غرزة الخلف خط أفقي. تبديل الغرز نرمز لها بهذا الشكل، غرزتين مقابل غرزة. غرزة طويلة سوف أرمز لها بهذا الشكل. لدينا هنا 6 أسطر زائد 6 غرز عدد غرز النمط الواحد. تابعوا نموذج الباترون في قسم المنتدى. نبدأ الآن بتقسيم السطر الأول. لدينا هنا البازينة عبارة عن 10 أسطر أو 15 سطر حسب الرغبة. نبدأ بغرزة الطرف، ومن ثم لدينا هنا في السطر الأول غرزتين أمام، 4 غرز خلف. نبدأ بغرزتين أمام، 1 2، ومن ثم 4 غرز خلف، 1 2 3 4. هذا هو تقسيم النمط الأول. نكرر النمط بداية من غرزتين أمام، أيضا 4 غرز خلف. الآن بعد أن انتهينا من حياكة 4 أسطر أمام وخلف، هنا 1 2 3 4. النمط مؤلف كما قلنا سابقا من غرزتين أمام، 4 غرز خلف. نصل الآن إلى السطر الخامس وهو سطر الغرزة الطويلة. سوف نشرح عنها الآن. نبدأ بغرزة الطرف، ومن ثم هنا بين الغرزتين أي غرزتي الأمام، هنا 1 2 3 4. الغرزة الأولى من الأسفل، نسحب غرزة بهذا الشكل، نضعها بجانب الغرزة الأولى ونقوم بحياكتهما مع بعضهما. نكرر أيضا واحدة ثانية، أيضا نضعها بجانب الغرزة الثانية، أيضا نقوم بحياكتهما بهذا الشكل. الآن 4 غرز خلف، 1 2 3 4. أيضا نكرر هنا بين الغرزتين في الغرزة الأولى من الأسفل، هنا أيضا نسحب غرزة بهذا الشكل. نكمل السطر. ننتقل الآن إلى السطر الأخير في النمط، السطر السادس، وهو سطر تبديل الغرز. أيضا هو سطر الخلف. هذه هي جهة الأمام، هنا جهة الخلف. نبدأ بغرزة الطرف، غرزة أمام، هنا الغرزة الطويلة مع غرزتين أمام. سوف نقوم بتبديلهم مع بعضهم. سوف نرى الآن الطريقة.
نسحب الثلاث غرز إلى سنارة اليمين. نأخذ الغرزة الثالثة من الخلف ونبدل مع الغرزتين الثانية والأولى بهذا الشكل. الآن نقوم بحياكتهم غرز أمام. نكرر أيضا هنا التبديل غرزتين أمام مع الغرزة الطويلة. أيضا نبدل كما هو واضح معنا في الشكل. نأخذ الغرزة الطويلة من الخلف. الآن نقوم بحياكتهم أيضا 3 غرز أمام. 1 2 3. هذه هي طريقة التبديل. نكرر أيضا الغرزة الطويلة مع غرزتين أمام. أيضا الغرزة الطويلة تكون من الخلف. بهذا الشكل يتم إكمال باقي السطر. نبدأ الآن بتقسيم نمط جديد بداية من السطر السابع. طبعا النمط معاكس للنمط الأول. نبدأ ب3 غرز خلف، غرزتين أمام، ونكمل 4 خلف 2 أمام. نبدأ الآن بغرزة الطرف. 3 غرز خلف. 1 2 3. غرزتين أمام. 1 2. أيضا 4 غرز خلف. 1 2 3 4. غرزتين أمام. 1 2. نكمل باقي السطر بهذا الشكل. الآن بعد إكمال 4 أسطر أيضا في النمط الثاني، هنا نقوم بالعد 1 2 3 4. ننتقل إلى السطر الخامس في النمط الثاني أو السطر 11 في الباترون. نبدأ أيضا بالغرز الطويلة. غرزة الطرف. 3 غرز خلف، ومن ثم هنا الغرزة الطويلة كما قلنا سابقا من الغرزة الأولى في الأسفل. نسحب غرزة بهذا الشكل. نكرر مرة ثانية. أيضا نسحب غرزة ثانية بهذا الشكل. الآن نكمل 4 غرز خلف. الآن السطر 12 وهو سطر تبديل الغرز. طبعا يكون سطر الخلف هنا. هذه جهة الأمام وهذه جهة الخلف. نبدأ الآن في البداية غرزة الطرف. لدينا هنا في البداية غرزة أمام، ومن ثم تبديل غرزتين أمام مع الغرزة الطويلة. الغرزة الطويلة إلى اليمين تحاك الغرزتين العاديتين إلى اليسار تحاكان بهذا الشكل. نكرر غرزة طويلة مع غرزتين عاديتين، ولكن بالعكس، الغرزتين العاديتين إلى اليمين والغرزة الطويلة إلى اليسار. ونكمل باقي السطر بنفس الطريقة. الآن هنا انتهينا من نمطين متعاكسين. ننتقل الآن إلى النمط الثالث وهو تكرار للنمط الأول. السطر 13 يكون تكرار للسطر الأول. غرزتين أمام، 4 غرز خلف.
إذن هذا هو الشكل النهائي للغرزة. بهذا أعزائي نكون قد وصلنا إلى نهاية الفيديو. أرجو أن تكونوا قد استفدتم من الشرح، وشكرا لكم على متابعته.